السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متتبعين قناة ماني نور الأشغال والديكور، مرحبا بكم جديد وألف مرحبا. وما ننساش نرحب بالناس اللي هما جداد اللي أول مرة يدخلوا القناة، مرحبا بهم وألف مرحبا. وما ننساش يديروا j'aime واشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلهم أي جديد ديالنا إن شاء الله. ومن هذا المنبر تنبغي نشكر جميع المتتبعين ديالنا الاوفياء اللي ما كيبخلوش علينا بالتعاليق ديالهم الزوينة اللي كتحفزنا ديما باش نقدموا لكم كل ما هو جديد فيما يخص الاشغال والديكور. اليوم ان شاء الله غادي نطرقوا لواحد المشكل اللي كيكونوا عند بزاف ديال الناس من الناحية ديال الواجهات ديال les façades. بزاف ديال الناس كيراسلوني في الخاص وكيتصلوا بيا في الواتساب او في الخاص، يقولوا لي ودي ما كرهناش ديرنا واحد الفيديو على الواجهات، يعني المشاكل اللي كيكون عندنا في الواجهات، شنو هو الحل ديالهم. اليوم ان شاء الله نطرقوا لهذا الموضوع هذا. بالنسبة للواجهات، خرج واحد المنتوج، كاين الناس اللي كيعرفوه وكاين الناس اللي مازال ما عارفينوش، الا وهو المنتوج باستا. باستا واحد المنتوج اللي هو مستورد من اسبانيا. الدور ديالو انه كيحمي لنا الواجهات ديالنا من العوامل المناخية، مثل الرطوبة، مثل الحرارة، مثل تسرب المياه اللي كتدخل عندنا للداخل. بزاف ديال الناس كتلقى عندهم مشاكل في الداخل ديالهم، كيقول لك عاد صبغت الدار لداخل وتخرجت لي الغموله وتقشرات لي الصباغه وكيدخل لي الماء، يعني بزاف ديال المشاكل تيعانيو منه الناس من هذه الناحية هذه. donc ان شاء الله اليوم غنطرقوا لهذا الموضوع هذا. نتمنى ان شاء الله تتابعوا الفيديو من البداية حتى النهاية باش تاخذوا الفائدة ان شاء الله، وما تنساوش تبارطاجيو هذا الفيديو مع الاهل والاحباب والاصدقاء باش تعم الفائدة. donc نرجعوا للموضوع ديالنا. بالنسبة لهذا ال produit هذا سميتو الباستا، نتكلم لكم على هذا ال produit هذا اللي سميتو الباستا. كما قلنا مستورد من اسبانيا، كيتوفر في عده الوان، كل لون كيمشي معها الحجر ديالها، يعني هو كيمشي kit، كيمشي البودر مع الحجر، يعني اي لون خديناه كيمشي معاها الحجر ديالها. donc هذه متفقين عليها. المكونات اللي كيكونوا في هذا ال produit هذا، المكونات اللي كيكونوا فيها، كيكون فيه واحد البوليستير دير بحال هذاك الفرشي الابيض، وفيه واحد la résine spéciale كتكون مخلطه مع داك البودر، وهذيك البودر كتكون الغبرة ديال الرخام مطحونه، الرخام مطحون، وكيزيدوا فيها هاد المواد هادو، يعني كيزيدوا فيها المواد ديال البوليستير، كيزيدوا فيها هاد la résine هادي هي اللي كتعطيه الصلابة وكتعطيه القوة باش ما كتخليش لنا العوامل المناخية تاثرنا على les façades ديالنا. donc هذا التعريف ديال الباستا باش تعرفوا علاه، ندير لكم نبذه على هاد، باش تعرفوا نبذه على هاد الباستا هادي. donc كاين بزاف ديال المشاكل، كيقول شحال من واحد تيتصل بيه كيقول لك اودي راني درت الباستا ورغم ذلك كاين عندي تشققات، كاين عندي بزاف ديال الحوايج كما خرجتش لي هي هذيك، يعني شحال ما تيقول لك اودي اللون كيبهات ليا بزاف ديال الحوايج. donc بالنسبة لهاد الاشياء هذه، اول حاجة الانسان اللي غيخدم معاكم مثلا خصو تكون عنده دراية. دابا المشكل اللي كاين دابا في السوق انه من هب ودب كيمشي لاي domaine كيتلح عليه، ربما تيخدم غير واحد المدة اللي هي قليله، ولا كيعرف غير شوية على الباسطات، تيبغي حتى هو يشد الخدمة. ونظرا للاثمنه اللي كتكون دابا حاليا في السوق، كتلقى ثمن يعني واحد الثمن يعني بلا ما نتكلموا في هذا الموضوع ديال الاثمنه، يعني الا جينا نتكلموا في هذا الموضوع هذا ما يكفيناش هذا الفيديو هذا. donc المشاكل اللي كتكون في les façades اما من المرطوب اللي كيكون مثلا مسوس. كنجي مثلا اول حاجة انا كنشوفها يعني الصباغ او مثلا مول الباستا بحال هو الطبيب ديال الحيط، يعني كاين الطبيب ديال بنادم، يعني ممكن تمشي عند الطبيب مثلا كيشخص لك الحالة ديالك، كتقول له اودي مريض، كيدير لك الراديو، كيدير لك هذه، كيشخص الحالة ديالك. وكذلك يعني الصباغ او لا مول الواجهات ولا هذا، يعني donc ملي يجي عندك مثلا يشوف الواجهة ديال الدار ديالك، خصو يشوف يشخص الحالة ديال هذاك الحيط شنو فيه. يعني donc اول حاجة انا كنشوف واخا كيعيط لي شي واحد تنقول له ودي خصني دابا نشوف، ضروري نشوف. اول حاجة شحال من واحد كيعيط ليا كيقول لك الثمن شحال باش كتخدم مثلا الباستا، او شحال دايرة الباستا، ولا شحال هادي، او دير الثمن كيختلف على حساب النوعية ديال الحيط. نشوف هذاك الحيط ديالك واش فيه صباغه قديمة، واش فيه greffé. واش هذاك ال dressage اللي فيه واش هو هذاك، يا واش المرطوب اللي فيه واش ما فيهش العوجيه. يعني بزاف ديال الحوايج كيتعلقوا بالثمن، فهمتي؟ ملي كنجي كنشخص الحيط ديالك عادي نقدر نعطيك الثمن ديال باش نخدم لك. donc هذا الموضوع هذا الا جينا نهضروا فيه انا طويل بزاف. انا عطيتكم على سبيل المثال على هاد la façade هادي. ملي جيت انا هاد la façade هادي لقيت فيه بزاف ديال المشاكل. اول حاجة من هاد la façade كما كتشوفوا كانت فيه troisième étage، كان فيه بني قديم وقشروها، عاودوا ليها المرطوب وبناو étage اخر الفوق. ملي جيت انايا كنشوف في الواجهه، يعني في الحيط، لقيت المشاكل بزاف. كاين العوجيه، كاين الشوكات ماشي هما هادو، كاين مثلا بلاصة كتلقى فيها 2 سنتيم ديال la charge خاصها، كاين هنايا سنتيم ونص، كاين هنايا، يعني لقيت فيه بزاف ديال المشاكل. يعني donc انا باش نخرج واحد الخدمة اللي هي متقونه ومزيانه وما تحشمنيش مع ال client واللي شافها تعجبو، يعني خصني نجتهد. donc هذا هو الدور ديال l'expérience كما كنقولوا، هذا هو الدور ديال l'expérience. ماشي انا مثلا غير نجي ونقول لك راه نخدم لك هذا الباستا، نجي ونطلص ونجي ونزيد نتخلص ونزيد في حالاتي. لا، يعني خصني نصايب لكم واحد العمل، نصايب لك انا واحد العمل يعني يكون زوين، يعني يكون راضي عليه كلشي، يعني اي واحد شافو يعجبو. هذا هو الهدف ديالنا من هذا الشيء هذا كامل. donc بالنسبة لهاد la façade كما قلت لكم انا لقيت فيه مشاكل من ناحية ديال المرطوب. كما قلت لكم اضطريت ان عيطت على مولاها، قلت له ودي شنو كاين، وحتى هو الله يعمرها دار، يعني السيد هذا الله يجازيه بخير، حتى هو قلت له ودي هاد la façade عندك شنو كاين، يعني قبل ما نبدا معاك، يعني ها المشاكل اللي عندك. donc دابا الا بغيتي تعاودها بال dressage ديال المرطوب، يعني راه فيها صداع الراس عاوتاني، دير السري وتكدو هادي. donc انا ندير لك واحد الفكرة اللي هي مزيانه، نعاودو ليها ال dressage بال produit pasta، يعني الغباء، يعني البودر ديالنا، كنعجنو كندريسيو به البلايص اللي فيهم مشاكل ديال الاخر، كندريسيهم، كنقادوهم، كنقول لهم الميزان ديالهم، كنديرهم الريغلا ديالهم، كنقادوهم، عاد كندوزو l'application ديال الباستا عاوتاني من جديد باش الحيط ديالنا كيطلع impeccable والشوكات كيطلعوا زوينين وكداكشي كيطلع ميزان والخدمة كتجي نقيه. يعني هنا فين خص بنادم يكون يخدم professionnel، فهمتي؟ يعني واخا كتزيد واحد شي شوية على سميتو، ولكن كتخرج لك واحد الجودة في العمل. هذا هو الهدف ديالنا من هادشي هذا كامل. donc كما قلت لكم لقيت مشاكل، جيت عاود دريسيناها، قدينا المسائل ديالنا، قدينا الشوكات ديالنا، وعاد ابليكينا الباستا ديالنا باش كطلع لينا كما قلت لكم الخدمة زوينه. حيت علاش الاتقان في الخدمة هو كلشي. يعني الا نخدم لك خصني نخدم لك واحد الحاجة كنكون نخدمها من قلبي، يعني ماشي انني كنقلب على الجانب المادي وصافي، يعني خصني نخدمها من قلبي، وهذا هو اللي كاين. وبالنسبة للاخر ما كثرش الزواق في هادشي هذا، كاين اللي كيدير لك 20 سنتيم دايرة الشراجم وداك الشيء. حاولت انا حيت داك الشيء، ولينا كنخدموا ما كاين ما احسن من simplicité، من simple، يكون داك الشيء simple كيجي زوين. لعبت على جوج الالوان. على اللون، بالنسبة للون هذا كيتسمى blanco، وهذا blanco فيه جوج ديال الموديلات، غير في الحجر كيختلف، غير في الحجر كاين الحجر كريستال، في واحد الحجر كيبري كنسميوه حنا كريستال، وفي هذا الحجر هذا المنقط، يعني فيه شوية ديال ال marron، انا نقرب لكم باش تشوفوه، فيه شوية ديال ال marron، شوية ديال ال gris، وشوية تيكون مخلط. بالنسبة لهذا، بالنسبة لل gris فيه جوج الالوان عاوتاني، ال gris فيه جوج الالوان، كاين هذا ال gris foncé، gris جوج، وكاين gris un، يعني ال gris الواحد كيكون clair شي شويه. كما كتشوفوا هنا في السطح الابيض مع ال gris جا impeccable تبارك الله. كما كتشوفوا ال joint مشى بالابيض، والسطح كما كتعرفوا السطح كيكون فيه تكرفيس بزاف. بروبوزيت على مول الدار يدير ليه ال gris مع الابيض، ومارينا ال joint بالابيض، وهذيك الكاسكيطه ديال الدروج ضربناها بالابيض، و les bandes ديالنا ضربناهم بال gris وال joint بالابيض. وكما كتشوفوا في السطح كيجي impeccable، ال gris جا تبارك الله داكشي غزال، والخدمة خدمة اتقان في الخدمه، هذا هو الهدف ديالنا من هادشي هذا كامل. نصور لكم دابا ال patio من هنايا، يعني ال balcon، la cour، ودي la cour كما كتشوفوا هنايا دخلنا في هذيك الباندا حتى هو. دوزنا كلشي بالابيض ودخلنا ديك ال bande بال gris، حتى هي عطات واحد le charme مزيان بالنسبة la cour. كما كتشوفوا la cour تبارك الله راه يعني كاين l'éclairage مزيان، يعني كاين الشراجم كبار، يعني شاد الشراجم من الراس حتى للراس. عطات واحد le charme مزيان بالنسبة la cour. سير. بالنسبة la façade لعبنا على deux couleurs، يعني عندنا هاد la partie هادي ما بين الجيران la gauche و droite درنا ال gris طالع حتى الفوق، والجهة الاخرى عاوتاني نجي الجيران درنا حتى هو ال gris باش يجي ي marier ما بين البيض وال gris. الصراحة جات خدمة متقونه تبارك الله، وداك الشيء جا زوين. وكما كتشوفوا هنايا ال gris مع البيض، كما كتشوفوا عزلنا هاد البلاصة اللي بارزة درناها في البيض، وال joint مشى بال gris، ودرنا ال contre عاوتاني ديال الاخر، يعني ال joint كيمشي بالبيض، ديما ال joint تيمشي بال contre ديال ملي كندخلو deux couleurs كيكون ال joint contre ديال ال joint ديال البلاصة الاخرى. كما كتشوفوا البيض هنايا درناه بال joint، درنا joint gris، وفي ال gris درنا joint البيض، وتبارك الله الخدمة راه طلعت هنا، واللي بغى شي حاجة مرحبا.